بلاد الخير أبيات بمناسبة يوم التأسيس للدكتورة دعاء قنديل. مقيمة في أرضها الكريمة، أرض السلام كلنا نهواها، مملكة عريقة عظيمة، سبحان من بفضله أعطاها. رائدة في الحق مستقيمة، نور الهدى قد شع من رباها. رجالها أهل الوفا والشيمة، أسودها حماتها ترعاها. عقيدة نقية سليمة، رسولنا عاش على ثراها. جسدها بيرق عز شامخ، رفرف بالتوحيد في سماها. هذه البلاد روضة فتانة، تشم أزكى العطر من شذاها. يا رب باركها وبارك أهلها، وارحم سليل المجد من بناها. ووفق الأفذاذ هم قادتها، ساروا بها لنيل مبتغاها. وصل يا رب على بدر الدجى، أعظم خلق في الوجود جاها. وصل يا رب على بدر الدجى، أعظم خلق في الوجود جاها.